اه زق بقى كده، زقها بقى كده وشوف. اعملها بالسمك، نسالها بالسمك بس. بتسرح بسمك؟ اه بتسرح. لا هتتجوز والله. يا بعدين فيك براحتك فيك. انت عارف بقى لو حد اتفرجت عندي لو حد مش ما تحاولش ما عادش الكلام. هو انت اربطك مكانه مش هنفكه خالص، هيفضل الصبح دي عشان بس ايه، ما انتش تتكلم بس تقول انا راجل واوريك الرجاله واوريك البتاع. الدبابر اه يا جماعه انا بدوس اشوف يا جماعه ليه. ماشي خليه فيك. لو انا امشي كنت ايه؟ سلام الكيسان تعترف كيف الزنا على ايديك؟ الزنا على ايديك؟ ايديه ورجليه ورقتك زي بعضيه. يا ابني الكلب انت مال؟ اسكت يا ابني. هاتوا انت بتساعده كمان. هو انت بتزوق ازاي يا غبي؟ انت جماد هادي كلمه صلت في ايه؟ صلت في ايه؟ هو كده بقى له ساعه لك، بقى له ساعه لك. يا جماعة ولا شديت لكن انت بتعمل ايه بالسجارة يا جماعة؟ سجارة راجل حرام عليك. ايوه ولا يعمل براحة ولا يهم ولا يهم. اوعى يا جماعة اوعى يا جماعة. طب ما انت بتعمل ايه بالسجارة؟ ايه كول بقى براحة؟ تعال يا عم حمد اشوف انت كذا الرسول ربنا ابراهيم فكت لك حب. ابراهيم جدع عشان ايوه بس جيز كام؟ والله ما اقول هو انا فتح كده دوت شوت. ماشي اللي عايز يبقى باص يبقى باص. اه جاهز اهو تزو نزل تاني شوفوا بس كده مش فاهم. شوفوا يعني كمان انا بعيش اهو. طب ما بقى له ساعه والله ممكن ياكل ما هو ياكل بقى له ساعه بقى له ساعه ما تفهمش حطها بس انا ايوه يا بطل شيل بقى له ساعه الشده انت كده تستاهل 10 جنيه. انا بقى انا تعالى ليه انت فكيت؟ ده انت لسه رحوم وانت لسه فكيت؟ ده لسه قد ايه؟ تعال تعال لسه قد ايه؟ تعال لسه قد ايه؟ لسه قد ايه يا ابن الكلب؟ لسه قد ايه؟ سيبه يا جماعه. سيبه لا مش عارف عمره ما يعرف الطريق. لا انت لا لو جدع فك ايديك يلا مش عم فك ايديك. هتفك ايديك ولا علاك في العليه زي ما بيقولوا العليه؟ فك ايديك فك ايديك. اسكت يا جماعه والله عمره ما يعرف. احنا هنشوف اسكت يا بيه. لا لا مش حد يا حاج فك ايديك. مش انت راجل وبتقول لي هوريك الرجاله؟ طب وريني. اسحبوه زي العجل اسحبوه زي العجل. تعالى هنا تعالى عشان ايه؟ ايوه عشان الصوره تبقى حلوه كده. ايوه ايوه
بس هو عايز يفك نفسه. سيبيه بيه، سيبوه خلوه يفك نفسه. ما عادش يعمل يفك نفسه اهو. لا ما هي جد عنك ايه؟ هيا لا مش دي المرجله فيك يا مليك. واحد لام على الارض وروحت فكيك الله. برقص فيك اسكت يا هل. لك اوريك الرجالي. اوريك الرجال. ما توقع ابن الكلب. انت ده انت يا عجل مش هتعرف تفكين. وحتى ما هتعرف تفكين. ولا ابوك يعرف يفكين. حد الله يعني. ولا ابوك يعرف يفكين. مربوط بحد السنة. خسنا نبقى. اهو.